نسمعوا فيك، منك تعيط لنا الاخ؟ عيط من باجرة. مرحبا بك، مرحبا بناس باجراح. الله يسلمك خويا. تفضل خويا، يعني نسمع فيك. بس انا كنت نعرف وحده يا الاولين طيحت لي نحبك وانت عمري وتخطيني suicider المهم انا كان عندي حانوت تاع حوايج. حانوت تاع حوايج. لبسها غير لاكوست نارين ياك على بالك. La victime idéale. كرارس غير série 7 GT Line. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. من Life Trade Line ما كانش série 6 ما شفتهاش وما صفتهاش. الله يبارك. الميغان GT Line 2012 في وقتها. يا خويا الله يبارك، وحنا بلي quatre. اليامات يما دخلت للسبيطار، رحت opérer opération باش بعثوها قبلوها لازم تروح لتونس. هم بعد خصوني شي دراهم ولا لا تسلفهم ليا كيف ماشي تبدلهم لي، ما عليناش. جيبي لي كوارط، جابت لي كوارط تاعها 60 مليون. يا مات l'opération ما نجحتش، لازم تعاودها. شحال؟ 70 مليون. ما عليناش، طفله نحبها. هادي تقول لك يماها كانت مريضه وتداوي وكذا. تداوي. جابت لي كوارط، مشكل كوارط شفتهم. donc الا تعرف طبيب bah oui ولا infirmier ربي يعلم. المهم بال cachet وكلش. وراقي باللي طبيب صح حابة t'opérer ولازم ندير opération. ما عليناش. ال deuxième قلت لها وري لي يماك، نجي نشوف يماك ما كاش كيف نجي نزوروها. انا حطينا دراهم كبار نجي نشوفوا. معايا bébé. نجي نزورو oui. المهم ما عليناش، طفله نحبك. يا مات خويا راح يتزوج نعاونوه واحد 6 شهور 4 شهور، خويا راح يتزوج وكذا ولازم cadeau ولازم نعاونوه. المهم خليها لربي انا عاونه. انا كل ما نجبد لها ال fiançailles كيفاش وكيفاش نجي لدارك ونهضر مع خوتك، نجي اصبر سمانه الشهر الجاي اصبر كذا، وهي كانت تقرا نكمل قرايتي كذا. المهم حكايات معليش نحبها. هاي المحبة قلت معليش طفله نحبها مازالها صغيرة خلي تكمل قرايتها معليش نزيد نصبر. même temps انا شفت روحي مليح وما واحد كيتقدم يتقدم مليح. هذه هي هكذا. المهم مع الوقت اصحاباتي راح يتزوجوا كادوات خليك. دوكا رجعت à zéro flexi دوكا باش activité هذه 40 minutes فليكساول. ضحك خويا ابراهيم. كملت لك الامانة، مسحت لك الامانة خلاص. خلاص الامانة الكاينه مسحت لي كلش. سلامة راسك يا خويا حبيبي. الله يسلمك خو. ديت كلش. والمشكل دوك الحصة هذه على بالي بلي راهي تسمع فيها parce que هي تحب تسمع ابراهيم اربن من بكري، وابراهيم هذه الحصة فيها اللي وليت نسمعها. بصح اسمح لي دوكا ومن بعد كي عطيت لها هذيك كلش وكذا وانت وليت à zéro ومن بعد؟ والله ما سمعتك ابراهيم. ومن بعد هي قعدت معاك ولا راحت ولا واش صرا من بعد؟ الوحدة الكبيرة طفله مخطوبه. لا لا مخطوبه دوكا راهي في دار راجلها. شمرت لي كملت لي الدور الاخر، هي تزوجت وانا راني مباط. الحانوت راح، السلعة راحت، الخدمة راحت.